السلام عليكم الخوت، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم باش نهضر على واحد الموضوع اللي مرول المغرب الصراحة كامل، كلشي كينوض كيهضر عليه. والصراحة حتى انا خوتي، حيت هاد الفيديو خص اي مؤثر يخرج يهضر عليه، يعني قلت ضروري نخرج نهضر عليه اخوتي. هادشي راه بزاف د الحدود اللي اخوتي، كيما شفتوا في المغرب في القصر كيفاش وقعت الدنيا، تفرقع الواد الخوت، وكيقولوا الناس كاملين خرجوا من الديور ديالكم. وانا كنشوف ديك الناس اللي كيقولوا خرجوا من الديور ديالكم، فين يمشيو؟ عاملين لهم قياطه. دابا الناس كيفاش بالعائلة ديالهم غادي يمشيو ويخرجوا من الدار كانوا ساكنين فيها، غادي يمشيو قياطه يعني بالعائلة ديالهم؟ يعني كيفاش يعني بنادم يحط راسو؟ هذاك كيحسبهم بحال الوالدين ديالهم، بحال يعني القصر، يعني تضرات بزاف القصر وعطلوا عليه الفيديوهات. داكشي وصل طنجه، وصل تطوان، وصل المرتيل، وصل العرايش. راه خمسة ديال المدن، ماشي مدينة واحده، خمسة ديال المدن. راه ماشي سهلة باش تهضر، باش تقول خمسة ديال المدن وقع فيهم اخوتي الواد تفرقع فيهم. يعني باش تعرف المغرب ديالنا، المغرب ديالنا فاش حادك حادك في الكره. يعني حنايا رجعنا كنتقارنوا مع، حنايا رجعنا كنتعاندوا مع الكوار. الكوار راه خادمين المدينة ديالهم عاد مشاو للكره. اما حنا المغاربه، حنا شنو كنديروا؟ حنا كنمشيو للكرة هي الاولى والمدينة ديالنا. المغاربة كنمشيو للكرة والبلاد ديالنا كاملة مرونة كما كتشوف. البلاد ديالنا يعني تقدر توقع ابسط حاجه، يعني وقع تكون الشتا بزاف، تقدر المغرب تمشي كاملة. كما شفتوا ابسط حاجة جات واحد الشتا بزاف، فاض اخوتي على الناس الواد، الحوانت كاملين تفزكوا، الديور تفزكوا اخوتي، طلع عليهم الماء. الناس عندهم المحل ديالهم فيه الحوايج، فيه السلعة سويه، الملايين اخوتي حتى هما مشاو لهم. يعني باش تعرفوا المغرب ديالنا ما حادك في الخاويه، حادقينا في الكره. يعني خصنا نشوفوا البلاد ديالنا في الحاجه، خصنا نشوفوا البلاد ديالنا، نصور البلاد ديالنا في الاول عاد نشوفوا الكره. الكره اخر حاجة. حنا لا، حنا في المغرب كنبغيو نسيو الشعب بالكرة. يعني ما يمكنش بنادم ما عنده ما ياكل ويمشي يشوف الكره. يعني خصنا نشوفوا نصاوبوا البلاد ديالنا، نديروا الاحتياط الا كانت الشتا بزاف، كان الفيضانات، كما دايرين الدول الاوروبية الخوت. ما كتشوفوا الدول الاوروبية عاملين الاحتياط ديالهم كاع، الا كان شي فيضان ولا شي حاجة يكونوا دايرين الاحتياط ديالهم. اما حنا في المغرب لا، تقدر تمشي شي شتا بزاف، الله يحفظ، مشات مدينه. كيما شفتوا القصر مشات، الناس كاملين خرجوا، الناس راه وداك الشيء وصل حتى لمرتيل، تطوان، طنجه، وصل حتى المدينة ديالي الخوت. يعني المدينة ديالي وجات لي النفس، يعني ضروري نخرج نهضر على المدينة ديالي. يعني كان انا كان واحد مرتيلي تطواني، c'est ضروري نخرج نهضر في هذا الفيديو. يعني خصكم ضروري تشوفوا لنا شي حاجه. عندنا تما الوالدين ديالنا، عندنا العائلة ديالنا، الناس كبار، ناس صغار، يعني كاملين. يعني خصنا هذوك كاملين عائلة ديالك، هذوك راه كاملين عائلة ديالنا، ماشي حنا نحسبوا. يعني كاينين العائلة ديالي c'est وهذوك كاملين الناس راه عائلة ديالنا، الناس القصار، ناس طنجه. تبغيش الدار لا الخوك لا العدو باش يديروا ما نعرف شنو، ويجي بنادم الخوت في الاخر يقول لك المغرب ديالنا واعر. باش واعر المغرب ديالنا؟ ما نعرف، حنا ما عارفينش باش واعر. واعر بال campus، الكره. حنا ما خصناش الكره، حنا خصنا نشوفوا البلاد ديالنا نصاوبوها هي الاولى. الكره ماشي هي اللي توكلنا، الكره ماشي هي اللي توكل ولادنا، الكره ماشي هي اللي توكل الشعب. راه الشعب كيضيع عباد الله. وهادشي علاش حنا خوينا المغرب، كنا عرفنا الخير في بلادنا راه والله ما نخويو ديك المغرب. وما كاينش شي واحد كيبغي يبعد من الوالدين ديالو، ولكن ديك الناس هما اللي خلاونا نبعدوا للوالدين ديالنا وجينا لهاد الارض، وصابرين حتى تتقاد ان شاء الله الامور ديالنا هنايا ونهبطوا بالورقة ديالنا ونرجعوا هنا ان شاء الله. حيت نتوما عارفين المغرب، المغرب بلادنا والدم ديالنا كيبقى مغربي. يعني المغرب دائما حنايا واخا هربنا من ديك البلاد، ولكن القلب ديالنا باقي مغربي. وكتجينا النفس لهذيك البلاد، كتشوف اي حاجة خايبة لهذيك البلاد. يعني كتشوف سبانيول كيخرجوا الاخبار كيهضروا لديك الفيضانات، يعني الناس كيشوفوا كيقولوا هادو شوف فيش، كيقولوا هادو شوف فين عايشين، هادو باقيين عايشين قدام. ما تبغيش تسمع لا، ما تبغيش تسمع على البلاد ديالك هكا، يقولوا يعني شو هادو باقيين مأخرين بحال الهند. رجعنا دابا حنا المغرب رجع بحال الهند، كتدخل الاسواق، كتدخل داكشي، كتشوف راسك بحال عايش في الهند. وهذا ال message للمسؤولين، شوفوا شي حل، راه الناس كيضيعوا، راه الشعب كيضيع. كل عام كتخرج شي كارثة في ديك البلاد، كل عام، مرة كورونا، مرة فيضانات، مرة بنادم مات، الحوز ديك النار وقع. يعني كل عام كتسمع شي خبر مؤسفة لديك البلاد. وانا كنهضر مع المسؤولين ديال الشمال يخرجوا يديروا شي حل. يعني كتخلصوا يعني كتخلصوا، كديروا الفلوس، كديروا العرق ديال بنادم نتوما، واذا ما صوبتوش ديك البلاد، ما صوبتوش القصر وديك المدن، مارتيل، تطوان، يعني ديك العرايش، ديك المدن اللي وقع فيهم هادشي، هذاك الشيء يخرج فيكم ويخرج لكم في ولادكم وفي عائلتكم. يعني ربي قال لك ان الله غفور رحيم، ولكن ربي ما كيغفرش لاي واحد. ماشي انت تاكل العرق ديال بنادم وبسبابك ما مصوبش البلاد باش البلاد. باش البلاد تمشي اخوتي في واحد الهوية اللي خايبه. في الاخر ربي يسمح لك، راه ربي ما كيحملش الظالم، وربي ما كيحملش بنادم يكون ظالم. عمرك ما تظلم بنادم. يعني هاد الناس كنتمنى ان شاء الله يخرجوا يديروا شي حل، يصاوبوا في اقرب وقت. خصهم يشوفوا ديك الواد، يعني حيت ديك الواد اخوتي عمر بزاف. كيقولوا الناس خرجوا حيت عارفين ديك الواد غادي يطرطق، والناس اللي ما بغاوش يخرجوا يعني راه الله يحسن لها. يعني انا ماشي انا جيت ضد ديك الناس، راه الناس عندهم الديور ديالهم تما كما كتشوفوا. يعني ما كاينش شي واحد يبغي يسمح، ما كاينش شي واحد يبغي يسمح في الدار ديالو الخوت. راه كاين بنادم كيخاف يخرج من الدار ديالو، كاين الشفاره الخوت كما عارفين، كاين بنادم يستغل الفرصة ديال البلاد ديالنا المغرب، يستغل الفرصة ديال القصر، داكشي اللي واقع تما في ديك المدن كاملين اللي واقع فيهم هادشي، ويستغل يبقاو يسرقوا المحلات ديال الذهب، المحلات. يعني كنتمنى انا ان شاء الله يديروا شي حل هاد المسؤولين، وعاش الملك، والله يطول له في عمره والله يشافي الخوت. والله الملك خدام البلاد الصراحه. المسؤولين يعني هذه اصلا كلشي عارفه، يعني في المسؤولين الملك ديالنا داير اللي عليه وكثر، ولكن المسؤولين اخوتي ديك اللي حاكمين البلاد هما اللي خارجين هذيك البلاد. وكنتمنوا ان شاء الله ديروا شي حل، والناس راه كتموت، الناس كتضيع في المشاريع ديالها، داك الشيء اللي خدموا عليه حياتهم كاملة غيجي فيضان بسيط في رمشة عين، راه يمشي للمحلات ديالهم، يمشيو لهم الديور ديالهم. وراه كنشوف فيديوهات الصراحة المخزن الدرك الملكي عام الخدمة ديالو الصراحه، كنشوفو تما حاضرين ديك البلاد. وكنتمناو ان شاء الله والله يخرج هاد الشيء اخوتي بالسلامة ان شاء الله، يخرج على خير. ما بغينا لا حتى شي خسائر لا بشرية لا ماديه، يعني ما بغيناش الناس يضيعوا في الحاجات ديالهم. يعني الصراحة في المغرب صعيبه، يعني بنادم ما كتخلصش مزيان تما، كتخلص 80 درهم 100 درهم، يعني ما كتخلصش مزيان، وبنادم كيبقى غادي pauvre حويطه حويطه باش يعمل محل ديالو، باش يكري دار ولا باش يشري دار، باش يجي اخوتي ابسط حاجة تحطم له داك الشيء اللي بنى حياته كاملة في نهار. تخيل السيد راه 20 عام هو كيبني pauvre داك الشيء باش يعيش ولادو مزيانين، يعيش مراتو، يعيش عائلته، وتجي شي حاجة ابسط، وتجي ابسط حاجة تحطم له داك الشيء كامل، راه صعيبة بزاف. يعني خصنا نشوفوا شي حل، خصنا نصاوبوا البلاد ديالنا، تتصاوب البلاد ديالنا مزيان، نديروا احصائيات ديال اي حاجة تقدر توقع في ديك البلاد، عاد نفكروا في الكره. حيت الكره راه ما توكلناش، الكره راه اللاعب راه كيديو فلوس، الشعب راه ما كيدي والو. حنايا ملي عرفنا الكره حنا اش كنستافدوا من الكره؟ غير الفقصه. ملي عقلنا على راسنا حنا ديما معصبانا الكره، ديما فقوسين، ديما يعني كرونا في الكره الصراحة. ديك المنتخب ديالنا المغربي كرانا في الكره، عمرو ما بشرنا بالخير. كيما شفتوا الماتش الاخر ابراهيم دياز ضيع في اخر دقيقة، وشحال الشعب راه الشعب اصاحبي راه بقى واحد 3 سيمانات ولا شهر باقي ما بغاش يستوعب داكشي. يعني دخلتو الناس في واحد حالة اكتئاب. يعني حنا شنو مستافدين من هاد الكره؟ الفقصه. حنا خصنا نشوفوا البلاد ديالنا نصاوبوها، نزيدو في الخلصة، نزيدو في الخدمه، شوفوا الناس يعني المتشردين ما يبقاوش في الزنقة، اللي حمق في الزنقة مريض ديوه للسبيطار. حنا هادشي راه ما كاينش في المغرب. المغرب ديالنا راه باقي مأخر 90 درجه، ماشي مأخر واحد شويه، مأخرين بزاف. المدارس، الصحه، اطباء، كلشي بالفلوس. بغيتي تمشي تداوى خصك الفلوس، خصك تبغي تهضر مع الطبيب باش مريض خصك تخلص، شنو فيك خصك تخلص، دواء خصك تخلص. شحال بنادم مات اخوتي غير باش مات، بس غير بالاطباء ما كاينش في المغرب. كيكون فيك شي مرض الله يحفظ خايب كيقول لك طلع تداوى في اوروبا. هادو اللي شادين بعد هذا بحال هادو اللي شادين كيدخلوا صابوا المدن، ما صاوبوش ما صابوا والو. الله يهديكم، الله يدير السواد الخير، الله يكون في العون ديال الناس ديال القصر، الناس ديال طنجة، تطوان، رينكون، كاستياخو، مارتين، يعني حتى المدينة ديالي فين عايش انايا. وهادشي راه بزاف. الله يلطف بينا، الله يلطف بوالدينا، ويلطف بالناس كاملين اللي تما، والله يدير لكم شي سواد ديال الخير، والله يهديهم، الله يهدي هاد الناس ان شاء الله يا ربي. وهذا ما كان اخوتي، كنتمنى يعجبكم هاد الفيديو الخوت. السلام عليكم.